اهلا وسهلا، صباح النور. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى لكم كلكم تكونوا بخير وعلى خير. واليوم مع فيديو جديد، نتمنى لكم كلكم تكونوا مزيانين وتكونوا في احسن الاحوال والظروف وانتم كتشوفوا الفيديو ديال اليوم. صراحة بديت لكم هكا من الفطور، بحكم ان الصراحة راه ماشي اول حاجة درتها، راني ناضت. راكم عارفين دابا الصيف، ما كنقدوش هكا، ما كنعسوش بكري وكنوضوا الصراحة معطلين في الصباح. ناضت هكا جمعت الدار هي الاولى، ما تنقدرش نوض هكا ونفطر direct صراحة حتى تنجمع الدار، واخا راه كتكون الصباح عندي الدار نقية، لان كنسهروا كنجمع هكا في الليل، تندوز شفيف، تنغسل هكا المعينات. المهم صراحة كتصبح عندي نقية، غير ضروري هكا في الصباح فاش كنوضوا عاوتاني ضروري كنجمعوا دوك الغطاوات، كنصايبوا البيوت. المهم النعاس راكم عارفين، وعطيت هكا الوليدات هما الاولين فطروا، انا صراحة حتى تنكمل عاد كنفطر. ايوا المهم نتمنى هذا الفيديو ديال اليوم يعجبكم. شكرا للناس اللي سولوا فيا وخلاو لي تعاليق. فاطمة ما تخبريش علينا، فاطمة تعجبونا الفيديوهات ديالك. شكرا لكم، الله يخطيكم عليا وراكم دائما مسانديني وراكم معايا، الله يحفظكم ليا يا ربي. هنايا غادي تشوفوا البنات، غادي يجيكم التغيير شي شوية في الدار. راني البنات، ما بقيتش في داري القديمة، رحنا شرينا ان شاء الله، شرينا هاد الدويره هادي. الله يرزق اي واحد واي وحده داكشي اللي بغات واللي تمنات يا ربي. اللي بغات دويره الله يرزقها، اللي بغات الزوج الصالح الله يرزقها يا ربي بشي ولد الناس، واللي بغى شي خدمة الله يوفقو ان شاء الله ويخدم، ولا كانت بنت ولا ولد ولا اي واحد الله يرزق اي واحد. المهم داكشي اللي بغى. وان شاء الله في فيديوهات اخرى غادي نتطرق لكم لهذا الموضوع هذا، غادي نهضر لكم بزاف د الحاجات. صراحة راني متشوقة باش هكا نعاود لكم بزاف بزاف ديال الحاجات والله العظيم. ان شاء الله ما نخبي عليكم والو. ومهم ها نتوما معايا، وشكرا لكم بزاف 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 من كل قلبي. المهم هنا غادي نشارك معكم البنات فطور وهكا. اليوم الجمعة راني درت هكا كسيكسو، الصراحة ما شاركتوش معكم، باش ما يجيكمش هكا. الصراحة صورته ماشي ما صورتوش البنات، ولكن لقيت الفيديو انه غادي يجي هكا طويل وممل وهذا، قلت بلاش الكسكسو راه اي واحد تيعرف يديرو. صراحة صافي حتى كما قلت لكم حيدته في المونتاج، غنشاركت معكم هكا غير الطبيله. ايوا المهم غادي نشارك معكم هكا واحد الخريجه انا ووليداتي ومول الدار. غنخرجكم معايا خوتي وخواتاتي، يلا ها نتوما معايا، وما تنساونيش من التشجيعات ديالكم والكومونتيرات ديالكم، يا اغلى واحلى متتبعين. وها نتوما معايا، ونتمنى هاد الخريجه هذه تعجبكم. هنايا كما كتشوفوا جيت نبارطاجي معكم شنو غادي نلبس. بطبيعة الحال من بعد ما ارتاحينا صراحة تغدينا، راكم عارفين الجمعة كسيكسو تغدينا صافي، قلنا ضروري هكا من نخرجوا نضربوا واحد الدويره خفيفة، ماشي دويره البنات، غنديو غير اسيل هكا تلعب شي شوية. المهم فيما مشينا نتوما معانا، اختاريت هكا كما كتشوفوا هاد اللبسه هادي. صراحة داخل فيها واحد ال saumon بارد، ماشي ال saumon البنات، rose بارد، rose bébé بارد. صراحة راكم عارفيني انا، الناس اللي عارفيني راه عندي مع الزرق فيما كان تيعجبني، وهذه حيت داخل فيها سبحان الله داك اللوين عجبتني. المهم الكسيوه هكا كما كتشوفوا طويلة زوينة، وخصوصا بالنسبة للصيف راكم عارفين الكناس الحرارة. اختاريت هكا هاد الرويحه هادي الطيارة هي اللي خفيفة، كتجيني صراحة صيفية زوينة. المهم نديدرات وهكا واحد المكانة. المهم اكسسوارات راكم عارفين ديال الصيف، ما نبغوش هكا شي حاجة اللي كثيرة. صراحة المكانة ما عرفتش واش نديرها كاع ولا ما نديرهاش البنات. ايوا هادشي اللي كاين. تتقولوا لي بالنسبة للشال صراحة درت لها هاد ال rose هذا بارد. المهم تنلبسها وقولوا لي صراحة ما عمرني درت انا هاد اللوينات هادو على وجهي، اغلبية كنلبس المغلوق، صراحة كنلبس المغلوق بزاف. وكانت معايا صاحبتي قالت لي صراحة هاد اللوين هذا فاش خديتها قالت لي هاد اللوين هذا غادي يجيها زوين، وصافي درت بالراي ديالها. المهم هذه هي اللبسه اللي غادي نلبس حتى الاخر، وغادي نشوف السويكه غادي نهز معاها. المهم فاش غادي نلبسها كما قلت لكم غادي نشاركها معكم. يلا الزينات ديالي ها نتوما معايا الكبيدات ديالي. من بعد ما لبست صراحة كما كتشوفوا راه حنا تعطلنا، دابا راه شي 7 هادي، ولكن ماشي مشكل مع الحرارة. شوفوا لي البنات الزاز اختي، شوفوا الزاز كسيوه مريحه بالنسبة للصيف. انا لانني البنات طويلة جاتني شي شوية قصيرة، ولكن درت معاها هكا كولون بيض. درت البنات هاد الصناديله هادي هانتوما في الكحل، الصراحة هي اللي كتعجبني وخفيفة. صافي كنت غندير وحده في الباج، ولكن اختاريت انني نلبس هاد الكحله. شوفوا هانتوما الزينات، الميك اب ديالي خفيف حتى شي يبان لكم الزينات. عرفتي راه الحراره، انا وجهي اصلا البنات راكم عارفين كيبقى كيعرق ليا وجهي. شوفوا اختي الميك اب ديالي باش يبان لكم. المهم داكشي خفيف ظريف صافي. هنايا درت، ما درتش المكانة البنات، صافي الصهد عليا، درت غير هاد السنيسيله هادي كنت خديتها عند صاحبتي زينب، صراحة زويونه. صافي هادشي اللي كاين اخواتي ديالي. ايوا المهم ها نتوما معايا ما تزابيوش. بالنسبة للصاك البنات نوريكم واش يبان لكم. ما عرفتش الصراحة شنو نهز، واش ندير هذا. ها نتوما الصراحة هذا اللي تيجيني صغيور تندير فيه غير التليفون. غندير البنات هذا صغير وهذا صغير. بالنسبة كاين الباج والكحل هما هنايا. المهم ولكن انا الصراحة غادي نختار هذا، يعني اختيار جاني على هذا كحل، ماشي كحل البنات، bleu marine. صراحة عندي ال rose، عندي ال rose bébé، راه البنات لتحت شفتوه، عندي كبير وعندي الصغير، راه هو ماشي يبان لكم. المهم ولكن غندير هذا. الحب ديالي، الحب هو هذا. انا الحب ديالي هو bleu marine. المهم ضروري نلبسو، ندخلو هكا في اللبسات ديالي. فكتشوفوا بزاف السكان عندي في هذا اللون، واخا صغيور صراحه، ولكن انا بغيت غير شي حاجة خفيفة. المهم طولت عليكم الزينات. المهم ما تنساونيش الحبايب ديالي من اللايكات. المهم حنا خارجين كما قلت لكم معطلين شي شوية. ايوا هادشي اللي كان. شحال هادي ما شفتوني ياك البنات، توحشتوني ياك. المهم ها نتوما ما تزاد فيا والو، مازال هي انا هي انا. ها نتوما يلا، ها نتوما معانا، ها حنايا العائله، احنا خارجين. ها هي اسيل، قولوا السلام. سلام. لاباس؟ قولوا واش توحشتوني؟ واش كبرت ولا ما كبرتش؟ واش كبرت ولا ما؟ ها انتم الناس اللي كيسولوا على اسيل، ها هي اسيل مشاغبه. لا. ماشي مشاغبه. ايوا شتي. ايوا المهم البنات حنا خارجين معطلين، كتشوفوا راه بدا كيظلم الحال. المهم صراحة ديال الوقيته بالنسبة للناس، لان الحرارة ما نقدروش نخرجوا هكا، ما نقدروش نخرجوا الصباح. المهم غادي نشوفوا شي بليصه غير قريبه ما بعيداش علينا، نخرجوا اسوله شي شوية تلعب ياك اسيل؟ في الالعاب. في الالعاب، واخا مرحبا. يلا نشريو لك حتى تلعبي بعدا. صافي متفقين؟ صافي يلا الكبيدات هانتوما معانا. برافو اسيل. هوب هوب. شكرا. سي زربانه ياكي السوله فيك العطش. سير فيها العطش. شكرا عمر. كوكو هاسيل اش كديري؟ اش كديري؟ تشرب. كلكم شديتو هاد نتابعت، كلكم شديتو، انت يا بنت شديتو كيلو. هادشي اتاي راجلي انت كيشد اتاي، راجلي غير درويش. عمر هنايا البنات سالينا، صراحة ما سخاتش اسيل، كلشي كيف كتشوفوا راه عاد هبطوا داك الالعاب وداكشي كلشي في الشغل. ايوا صافي غادي نمشيو للكبيرات دابا، نمشيو نتعشاو دابا راه 11:30 دابا. المهم غادي نسالي معكم هنايا الفيديو، ما سخيتش بكم. ها انتم شوفوا على بلاصة شحال زوينة. ها انتم. الهدوء، عرفتي البلاصة خاوية كما كتشوفوا. اسيل، اسيل، اجي اجي حبيبه، اجي اسيل. اسيل واحد البنيته كانت كتلعب معاها، ما سخاتش اسيل بها، ما كرهتش تمشي معاها، جالسة جالسة كتشوف فيها، هما غاديين وهي جالسة كتشوف فيهم، قالت لها حتى الغدا نتلاقاو. ايوا المهم الكبيدات، ها انتم هنا كاينه الاضاءة زوينه. كوكو، اختك رميسه جايه، ها انتم، ها عمار قال لي ما تشدينيش، ها ياك؟ اه. ما تشدينيش يا ماما. ها رميساء، ها رميساء، قولوا السلام رميساء. هيا قالت لكم السلام. يلا البنات، ما سخيتش بكم. المهم هنا غيسالي الفيديو، حتى الفيديو اخر ان شاء الله. باي باي.